الفن بالنسبة لي هو كل حاجة في الحياة. هو المتنفس ديالي، هو فين تنقدر نعبر على الافكار ديالي، هو فين تنقدر نعبر على المشاعر ديالي. معكم سناء زكي، فنانة تشكيلية وكنصنع لي كوستيم. عندي 33 سنة ومرحبا بكم في لاتولي ديالي. دخلت لعالم الفن من صغري، انا كبرت في الفن. الام ديالي تترسم مني كنت بقى صغيره، كانت كترسم مكتوبه ديال المدرسه، كترسم قراءه ديال المدرسه وكنت ديما تنشفر لها الصباغه، تناخذ لها قلمات يعني دخلت ليه بواحد الطريقه، يعني كبرت فيه، تزاديت فيه وكبرت فيه وما كنعرف زعما شي حاجه اخرى من غير الفن صراحه. كيفاش دخلت للعالم ديال لي كوستيم؟ انا مني وانا صغيره انا تلعب في لي جو فيديو، تلعب مع خوتي، تلعب شاركت في دي كونكور. هنا في المغرب كنا كنديروا دي كونكور لام، و لي جو فيديو ان فيت خلاوني عاونوني حتى من ناحيه الديسان. كانت اون سورس دانسبيراسيون اخرى، انك كتشوف الناس في عالم اخر كيفاش تيحطوا لانسبيراسيون ديالهم، كيفاش يفكروا. كاينين دي بواط دو جو فيديو في امريكان ولا كاينين في العالم ان فيت تيديروا دي كونكور، كيجيو دي جوار بحالي مثلا تيصوبوا لي كوستيم ديالهم وتيجيو تدوزو سور سان. وانا كنبقى نتبع هذوك لي كونكور، ما حدي تنلعب في هذوك لي جو فيديو، كنبقى كنشوف هذوك الناس، وكنت ديما تنتمنى شي نهار حتى انا نكون بحالهم لابسه نفس لي كوستيم وندوز انا سور سان بحال يعني نعيش انا ديك اللحظه. وكاين واحد ليفينمون في طنجه كيدار وباقي كيدار، فهاد العام هذا ما دارش ولكن باقي كيدار، ديال دراغون طونجي. كنت كنشارك في عندهم ان طونك ارتيست ديال الديسان. كنت كنمشي تنقابل ستاند ديال الديسان، الدراري الصغار تيجيو ديال المخيم تنعطيهم يرسموا. وواحد العام قلت غادي نمشي بكوستيم، ومشيت بكوستيم وصدقت ربحت واحد الكونكور وعجبني الحال، ومن تما دخلت بديت نصاوب لي كوستيم. من مورا صاوبت واحد الدراغون وتا هو مشيت بيه واحد الكونكور، وتلاقيت مع ناس اخرين تيصاوبوا لي كوستيم، درت اصدقاء جداد كيديروا لي كوستيم، وتلاقينا ولينا اون كوميونيتي صغيره ولكن اون كوميونيتي دي كل واحد تيخدم، كل واحد تيحاول يصاوب شي حاجه ويصنع شي حاجه. الوغ لي كوستيم في المغرب هو صعيب نجاوب على هذا السؤال، لان احنا اصلا كثقافه ديال لي كوستيم كاينه وما كايناش. هي كاينين شي بلايص تيديروا دي كوستيم بحال في العيد الكبير تيلبسوا واحد الكوستيم ديال، في الجنوب تيديروا واحد الكوستيم ديال الجلد وديال الصوفه وتيديروا فيه كرون. هي ولكن زعما ماشي شي حاجه اللي عندنا حنا. مثلا ما غاديش نقارنوا راسنا بامريكا مثلا اللي عندهم في هالوين تقريبا نص ولا اكثر من نص ديال لا بوبولاسيون كلها تدير لي ديغيزمون وكذا. ولكن هو حاليا انا على حسب الاكسبيريونس ديالي هو ان مني انا كلبس كوستيم في الزنقه مثلا تيعجب الناس، وبزاف الناس تيوليو هما براسهم باغيين يديروا كوستيم. هي يعني خاص غير الناس يعرفوا ويشوفوا بانه سي بوسيبل وانه كاين. كنظن انه غادي تقدر من هنا لقدام تولي شي حاجه اللي ممكن بزاف الناس يديروها، وممكن يكون حتى بحال بحال شي بليزير ان الواحد يجلس مع ولدو ويصوب ليه كوستيم ديالو ويخيط معاه وكذا. مي سينو مثلا الا بغينا نهضروا انا حيت اصلا النهار الاول ملي دخلت ما كنتش كنفكر انني غادي نقدر شي نهار نولي باغا نخدم في هذا الدومين. في الاول كان غير ان بليزير انني ندير كوستيم لراسي، ولكن من بعد صراحه ملي بديت نخدم فيه عجبني، وليت نحاول انني نردو بلو بروفيسيونيل في خدمتي، يعني نردو خدمه. واللي لاحظت هو انه عندنا حنا مثلا في السينما ما عندناش لو فيت انه يحسوا عندهم لو بوزوان انهم يديفلوبيو لي كوستيم باش ما كان تيقديو. وبالنسبه لي بروفيسيونيلمون هنا في السينما عندنا في المغرب كاينه اون كيسيون دو بودجي، وكاينه اون كيسيون حتى دو كونيسونس. ممكن انهم حيت ما كاينش بزاف، يمكن
اللي تيدير لي كوستيم بروفيسيونيلمون ولا ماتيير حتى هي ما كتعاونش، حيت ما تندخلوش بزاف ديال لي ماتيير بحال برا عندهم بزاف ديال لي ماتيير اللي تيعاونوهم باش يقدروا ايفوليو في لي كوستيم. وهذا هادشي كله تا هو اللي تيلعب دور انه في لي كوستيم في السينما ما نقدروش نشوفوا شي حاجه فريمون. ما غاديش نقدروا نقارنوا باغ اكزومبل مع ان فيلم امريكان وان فيلم مغربي من هاد الناحيه ديال الكوستيم ومكياج ولي بروستيتيك وكاع داكشي. الوغ شنو هما الافلام اللي تي انسبيريوني بزاف او لو جونغ؟ هو صراحه لك غنهضر على جونغ دو فيلم كيعجبوني، لي فيلم فانتازي، لي فيلم بحال لي فيلم ديال مارفل كوميكس. هادو هما لو جونغ ديال الافلام اللي كنت انسبيرا منهم بزاف. ولا فيلم فيوتوريست تيكون فيهم شويه ديال السايبورغ، يعني داكشي روبوتيك. الفانتازي تيعجبوني افلام بحال واركرافت وبحال سينيور دي زانو بحال هاري بوتر. بزاف ديال الافلام اللي كيكونوا تتشوف لا من ناحيه الميك اب لا من ناحيه لي كوستيم لا من ناحيه السيناريو الفيلم كلشي زوين ليستوار. مي لو بلوس كنت انسبيرا بلوس صراحه من لي جو فيديو بحال ليغ اوف ليجند بحال وورد اوف واركرافت. هادو هما ما بلو غروند سورس دانسبيراسيون صراحه اكثر شويه على الافلام. التظاهرات اللي تشاركت فيهم فنيه كاينين ديال الديسان وكاينين ديال الكوسبلاي. ديال الديسان كاينين جوج، وحده في لا ميدياتيك ديال خريبكا كانوا عرضوا عليا، درت معرض مع دوطخ ارتيست في النهار الاول والنهار الاخر كنا درنا كوسبلاي. وحده في الرباط لا في طنجة عند واحد الصديق ديالي ديال الاوربانز داي. هذاك حتى هما عرضت عندهم جوج، كانوا داروها جوج مرات كنت مشيت وعرضت لي ديسان ديالي. مي سينو التظاهرات ديال الكوستيم هما اللي حضرت ليهم كثر. كانت اول وحده اللي اصلا هي اللي بديت فيها كوستيم هي ديال طنجة، دراغون طنجة، كدار كل عام، كنت كنمشي كل عام تندير فيها كوستيم. وكاينه كانت لا مونغا افترنون اللي دوماج مالوغوزمون ما بقاتش، كانت كدار في مروكو مول. حضرت ليفينمون ديال انرجي 12 كانت كولابوراسيون بين انرجي 12 ومارفل باش كان لو لونسمون ديال الاند جيم، الفيلم الاخر ديال اللي كان خرج ديال مارفل. كانوا داروا لو لونسمون ديالو في الاي ماكس وكان ان ايفينمون تما وكنا درنا دي كوستيم، كان ان كونكور. كاين البولفار حتى هو، هذا البولفار من لي زيفينمون اللي عزاز عليا بزاف، كنت حضرت ليه 3 المرات. العامين وانا تلبس هذا الكوستيم اللي كان عندهم في لافيش، وهذا اللي كاين في العام الاخر في 7. سينو كاين ايفينمون في الرباط كان كيدار في لو مول ديال الرباط. واخر حاجه صراحه حضرت ليها هو الجزائر، كانوا عرضوا عليا واحد التظاهره كانوا داروها في واحد ايفينمون تيدار، كانت لا 12 اديسيون ديال لا بون ديسيني. وكانوا داروا في هذيك ليديسيون كان عندهم واحد لا كونفيرونس ما بين المغرب والجزائر وتونس على لا كوستيم وعلى لا بون ديسيني، وكنت جوري و ميم طون كنا حضرنا لا كونفيرونس ودرنا في لا راديو ودازت زوينه الحمد لله. وكانوا غيجيو تظاهرات اخرين في 2020 مي نتمناو ان شاء الله دون فيتور. ومقارنه مع بلدان اخرى انا كنشوف كنحس بانه عندنا واحد النقص. وراحنا غاديين تبارك الله، راه غاديين نتقدموا مقارنه مع السنين قبل، ولكن كمان باقي عندنا واحد النقص في 2021 ديال الدعم للفنانين ولي زارتيست. كاينين في بلايص اخرى تلقى دي زيديتور باغ اكزومبل اللي تيعاونوا الشباب باش انهم يلونسيو لي بون ديسيني ديالهم، باش ولا كتلقى مثلا ناس اللي تي انفستيو في دي زيفينمون باش يشجعوا لي زارتيست يجيو يديروا دي ستاند، يتعرفوا مع بعضياتهم، يعني يبارطاجيو اون فيت داكشي الخدمه ديالهم ويقدروا حتى هما ايفوليو في الدومين ديالهم.
ولا دي زيفينمون بور الناس اللي كيديروا لي كوستيم باغ اكزومبل. مي هادشي المشكل انا في نظري انه هو بعد من هكا خصنا نخدموا على الثقافه ديالنا اون جينيرال، يعني باش نقدروا نوصلوا ونحققوا هادشي خاصنا نعلموا ولادنا انهم يقراو ديجا لا بون ديسيني، ندخلوا هادشي في الثقافه ديالنا. يعني نهار غادي يولي الاب تيمشي تيشري لولدو اون بي دي ولا تيشري ليه كتاب، بعد ما يشري ليه طوموبيل كتلعب مزيان يشري ليه طوموبيل، ولكن مره يشري ليه كتاب، يشري ليه بون ديسيني، يعلمو يقرا، يعلمو يلون يرسم، يعني يعلمو الثقافه، يحل لي الدماغ ديالو من هو صغير على شنو هي انه يقرا، ولا انه يكون عنده لو كرافت، يعني يصنع بيديه، يصنع الكوستيم ديالو ولا يصاوب، ابداع، يكون مبدع من صغره، يعني تصنت لذاك الابداع ديالو ويمشي فيه. ممكن من هنا قدام نوصلوا حنا لواحد البلاد اللي يكون فيها الدعم، يكونوا فيها حتى هما الفنانين كيحسوا بان عندهم البلاصه ديالهم فين كيقدروا يعبروا ويقدروا يخدموا ويعيشوا اوفيت من هذاك الشيء اللي تيبغيو يديروا.